مايسا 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 مايسا، s'il te plaît، ديما يعيشك نقول لك كي تبدا طيب ولا حاجة هذايا هالبرا ما عادش تحطها à l'extérieur امان. شو مشكلتك انت ايمن؟ Mais c'est tout simplement une question de sécurité، ما نجموش نحطوا البرا à l'extérieur. بالله خلينا نقلها هذا. بربي خلي خلي. قلت لك قداش مرة ما عادش دخلت عليا الكوجينه. C'est bon. شنو هي الحكاية كيفاش نحى هذا؟ ال bras نجموا نحيوها ونجموا نستعملوها في القلايات الكل. وانت منين جبتهم القلايات هذو؟ من Mercado point tn يا ايمن، يا منين تحبني نقضي؟ باهي، وانت في شنو هي الحكاية ال festin هذا باش قاعد تعمل؟ اليوم عندنا شيف دالي مستدعي العشاء، donc باش نعمل légumes sautés، باش نعمل له des tranches نتاع ستيك. هو الشيف. مرحبا شيف، مرحبا، اجا اخلط شوف التلميذة نتاعك. ريحه هايلة. مازلت ما حضرت شيء شيف. لا هي تقريبا اسمعني، انت ملي جيت invitée يا دالي باش ترسي لك انت طيبة، mais bon بربي قبل ما نحكيو على التطيب يا دالي احكي لي على ال set هذايا مايسا، خاطر شريته بالطبيعة من Mercado point tn، واحنا توا قاعدين نحكيو للسادة المشاهدين معنا على les avantages نتاع ال set هذاك. هي c'est une marque italienne. Oui، donc هذاك علاش ميسا يعطيها الصحة اللي قاعد تستعمل فيها les poêles TVS. حبيت نقول لك حاجة يا ايمن، في بالك les poêles TVS تخليها فوق الغاز وتسخن ال poêle وحطيت فوقها ال légumes وتمشي تعمل دوره وسكت ولدك والكل وتعاود ترجع تدخل légumes ماهيش محروقة. ايش معناتها يعني هي ما تشدش؟ ما تشدش. OK. خاطر فيها deux couches في ال poêle نتاعنا، donc حتى تسخن ما تتحرقش. انا احسن حكاية شيف تعجبني هي oui اللي بغا ما فماش هاك البرشا اللي بغا حاسيلو فوق الغاز. De telle façon نجمو نستعملوا les quatre feux، ما عندناش هاي bras منا bras ضربه منا bras ضربه منا bras كيما يقول لي ايمن ما عادش خليها منا، donc on gagne de l'espace. وهذوما ما يسمعها عندك هذيك هما فما 8 pièces chef، فما هذوما زوز gants ال gants cuillères en bois، وهذوما نحطوا فوقهم حاجة سخونة. Oui فما ال poêle 24 سنتيمتر 28 وفما الكاسرول 18. كيف مايسا ال poêles هذوما يخدموا induction ويخدموا على les feux normal ويخدموا زاده كيف كيف نجموا نهزوها ال poêle هذايا ونحطوها في ال four ونحيوا ال bras باش نطيبوا حاجة في ال four. Donc قداش عندنا من pièces؟ 1 2 3 4 5 6 7 وعندنا 7 7 ال bras. ما نسيش 8، ما نسيوش ال couvercle زاده. ال couvercle هذا كان صدقني ربي هو l'offre spéciale نتاعنا في Mercado point tn. ال couvercle هذا تلقاوه spécialement في l'offre عندنا نحن. Donc نحطوا les deux tranches نتاع ال filet نتاعنا في ال poêle نتاعنا، voilà كيما قاعد تشوف في المخلأ نتاعنا. Donc chef هي فيها un revêtement Hypertech Pro، هذاك علاش تخلي protection en fait. Voilà protection وتخلي ال produit نتاعنا ما يتحرقش وال poêle بيدها ما تتحرقش. ال poêle بيدها ما تتحرقش. تو فيهم garantie هذوما؟ Bien sûr ايمن قداش؟ 5 سنين garantie. 5 سنوات. 5 سنين garantie، d'accord. ديما عندي مشكلة مع مايسه في القلايات، تقول لي لا القلايه تاعي جديدة ما تمسهاش ما تعملش، على خاطر خويا عندي كل تخربيش شوية، mais هذايا apparemment هذايا الباهي فيها اللي هي ما تتخبش. تقعد كيما هي ما تفسدش، وحتى في التنظيف نتاعها راهي ياسر سهلة برشا سهلة. فما حاجة اخرى justement ميسا ماذا بينا عندنا une répartition تاع chaleur على كبر القلايه، معناها مش chaleur تقعد في بلاصة واحدة. بال revêtement هذايا كيما اللي نشوفوا فيه توا تصير la répartition على القلايه الكل والا على ال poêle هذايا نتاعنا. En plus apparemment زاد سهلة حتى في التنظيف من بعد تنشوف. Oui كيف كيف ميسا كيما قاعدة تشوف، شوف ال poêle نتاعنا ما يشد فيها حتى شيء، donc تقعد كيما هي الصوص نتاعنا ما تلصقش وما يتشدش جملة. Voilà كيما قاعدة تشوف الصوص نتاعنا ما تشدش وتقعد كيما هي. زعما من ال poêle ولا منك انت؟ من الزوز. ال poêle اكثر مني. Italienne، c'est marque italienne en principe. Mamma mia. تصور مقرونة كما نعرفين طليانيه شيف قاعدة تتسوتا هوني. Oui مادام تحكي pesto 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 تلاقي باين ميسا non؟ Bien sûr. Juste ميسا حبيت نوريك حاجة اللي راهو، حبيت نوريك اللي راهو حتى بالماء بركة راهي ال poêle بتاعنا تنضاف. شوف voilà كما قاعدين تشوفوا. Voilà اش قولك ايمن؟ هايلة الحكاية هذيا vite fait ما يساريت حتى التنظيف لفلف. Et surtout ال rangement. ديما ما عندناش بلايص. و en plus que ça مايسا زاد نجم زاد حتى مادام التنظيف الفلفه كان نجم حتى ال poêle هذايا ولا القلايه ولا غيره ولا ال set هذايا الكل يمشي directement في lave-vaisselle، يعني ما تخافش عليه يخرج. donc نجموا نغسلوها بالماء، نجموا نغسلوها زاده تتحط في lave-vaisselle، نعاودوا نفكروا اللي تتحط ونجموا نستعملوها feu induction، feu بال feu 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 sinon في ال four normal، et surtout نجموا زاده نحطوها في ال four كان تحبوا تحطوا حاجة تسخن. والاهم من هذا الكل ديما احنا عندنا نسي مشكلة نتاع rangement في الكوجينه وديما ما عندناش بلاصة، donc نجموا تخملوهم هكايا واحدة في وسط واحدة كيما نشوفوا. donc puisque ال bras نتاعنا نجموا نحيوها، donc نجموا نحطوهم كيما هكايا ونحطوا ال couvercle من الفوق اللي هو ال set هذا بالطبيعة موجود على ميركادو تي في، تلقاوه في ال télé-shopping تاعكم اللي ديما تابعوا فينا على قناة الحوار التونسي. c'est un set spécial ميركادو تي في. ال poêle TVS ماهي متوفرة في تونس كان في ميركادو، وين تلقاوها ب 129 دينار أكاهو، ومعاها couvercle 18 سنتيمتر بلاش. ايمن عليك كل plat هذاك نتاع ال saumon و chef دالي puisque l'invité نتاعي عليك باللحم، انا مسالش ناكل الخضرة اللي مازالت، donc نتقابلوا احنا مع بعضنا في ال rubrique اللي من بعد. à tout à l'heure. مايسا يا مايسا. يا ايمن. هاي جبت cadeau، هي جاي. هاي باهي نجي نجري هكا، فما كادوات نجي نجري. فما كادوات بالطبيعة تجي تجري، مالا لا. هاي شنو ال cadeau؟ جبت لك حاجة باش تسهل لك حياتك. ايوه. طلع شنو هي؟ انا مخبي juste هكا الاسم باش ما تعرفش. وين بوتس؟ انا حاجة مدورة وبيضه حديد. يعني انت توا تسبب جبت الصيد من وذنه، قلت لي حاجة مدورة وبيضه، هاني حاجة مدورة وبيضه. هكا تشد من غادي كانك تحدد بها. الحديدة توا مرة جاية تكون cadeau عندك، لكن كان انت تحب تعرف شنو هي هذايا وانتم زاد تحبوا تعرفوا شنو هي هذايا، خذوا معنا tout de suite. La vitre وينبو 930 ماكينة ترتاحكم من تنظيف البلار، تضمن لكم نتيجة ناجعة 100% من غير تشهيبات حتى في التراكن الصعاب. احنا نحكيو على ماكينة تخدم un système de smart drive، تنقل ذكي بفضل ال disque tournant اللي يدور 360 درجة ويتنقل حسب اختيار المستخدم بال télécommande اللي معاها. الوينبو 930 ماكينة خفيفة توزن 2 كيلو و350 غرام، عرضها 30 سنتي، فيها un double système de sécurité، فيها زاده des capteurs anti-chute، وتنجموا تستخدموها على شبابك، les cabines de douche، المرايات، الطواول وكل انواع البلار من داخل ولا من برا، في الخدمة ولا في الدار. donc كيما شفتوا الناس الكل ونتصورك انت زاده يا مايسا معاهم، نحكيو على nettoyeur de vitres de marque وينبوت 930. هي محلاها الفيديو، اما par contre انا ماذا بيا كان نزيد نفهم كيفاش نستعملوها. هذاك علاش معنا ليس notre expert ميركادو باش يفسر لنا كيفاش نستعملوا l'appareil هذايا المزيانه برشا. شنو احوالك الياس؟ الحمد لله، عسلامة ايمن. يلا عندك الياس، يلا. donc باش نعمل لكم démo صغيرة باش نفهم لكم comment ال fonctionnement نتاعو ساهل ياسر. باهي. donc ال principe نتاعو يلصق في ال vitre، ال principe c'est كيما l'aspirateur يبدا يجبد باش يلصق. كيما قاعدين نشوفوا. donc ركبنا شو تسمى هذا الياس؟ هذايا patin nettoyage. donc ال patin nettoyage ركبناه هوني ومن بعد نحطوا l'alimentation. اي من ça y est على اساس تو انت تعرف كيفاش تخدموا. d'accord ما حليناش. OK يشعل. donc شعل بالازرق يعني اموره 5 على 5. voilà يتيحش بقى. لا كيما قاعدين نشوفوا توا فما حاجة، فما astuce très importante قالتها مايسا قبيلة، انه لو كان الشباك ما فيش des frontières، donc automatiquement ثما un détecteur je pense اللي تو بعد نعاودوا نشوفوهم في les quatre extrémités، من هوني من هوني من هوني ثما un détecteur اللي هو يقول له راهو رد بالك توا هوني zone dangereuse. Alors انا عندي une question ليس، est-ce que كي يخلط لل bord ياخذ برشا وقت باش يعاود يدور والا يدور في بلاصتو؟ Non, pas du tout. Il tourne à 360 degrés. Il est très rapide, il est très efficace. Donc, فيسع ما يرجع لبلاصتو. donc كيما قاعدين تشوفوا الياس معنا، كيما donc الياس كان نعملوا هكا تلخيص صغير للتحفه هذه اللي عندنا. Donc 360 degrés. Donc يدور 360 درجه. 360 درجه. اهم حاجة. Très performant. يعني ال performance يا مايسا اللي هي النجاعه، voilà produit هذايا ناجع، و surtout زاد نستعملوه للاستعمال خارجي اكثر على خاطر. Bien évidemment البلايص الصعاب اللي ما نجموش نخلطوا لهم بال produit هذا Ecovax 930 nettoyeur de vitres، نجم تسهل لنا حياتنا. Donc قلنا عنده القوه، النجاعه، يدور 360 و et voilà quoi، هذا ما هو الياس. ويخلي les vitres très propres. ويخلي les vitres très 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 propres. نجموا تشريوا l'appareil ويمبو 930 من عند ميركادو ب 599 دينار في عوض 899 دينار وتربحوا 300,000 في جيوبكم. مش هذاك هو، عندكم cadeau ال tapis de nettoyage en microfibre بلاش. كيما تنجموا تعملوا économie اكثر من 150 دينار كيف تشريوا الويمبو 830 ب 499 دينار معاه tapis de nettoyage en microfibre بلاش. C'est sûr que هو باش يرجع بحذنا puisque l'expert نتاعنا ميركادو. Merci beaucoup الياس وميرسي لكم انتوما، نتقابلوا tout de suite في ال rubrique اللي من بعد. Donc نذكركم الناس الكل اللي انتم قاعدين تتابعوا فينا توا على ميركادو تي في، l'émission تاع ال télé-shopping نتاعكم اللي تتعدى كل نهار على قناة الحوار التونسي. بالطبيعة تلقاو عندنا احسن افاريات واحسن les produits، عندنا اكثر من 5000 produits، عندنا une équipe professionnelle اللي تسهل الراحة نتاعكم من وقت لوقت. مايسا من 8 حتى ل 6 نتاع العشاء. من 8 حتى ل 6 نتاع العشاء بالطبيعة. ما عليكم كان تدخلوا لل site نتاعنا ميركادو.tn وتختاروا l'un des produits اللي قاعدين نقدموهم لكم احنا ونحكيو لكم عليهم. انا اليوم نحب نحكي لكم على un produit فيه برشا حاجات، gym set نتاعنا اللي هو Body Sculpture، ال kit Body Sculpture. شنو فيه زعما مايسا؟ Donc ايمن ال kit نتاعنا de la marque Body Sculpture اللي هي une marque من عام 1965، عندهم اكثر من 55 سنة d'expérience. Donc ال kit نتاعنا اللي هو اسمه gym set باش نلقاو فيه 4 produits. Donc عندنا ال tube de résistance، عندنا les deux haltères اللي يوزنوا 0.5 كيلو، عندنا l'aérobic set وعندنا la boule نتاع الجيم. هذوما الكل نلقاوهم في kit واحد على ميركادو.tn في ال rubrique ميركادو تي في. Donc voilà في ال rubrique ميركادو تي في على ال site نتاعنا ميركادو.tn تنجموا تلقاو احسن الافاريات et les meilleurs deals. انت monsieur madame mademoiselle في الدار كان تحب تعمل sport بال kit هذا، ال kit اللي كيما قلت لكم ميسا فيه برشا حاجات، تنجموا في الدار في الصالون انت تاكل، انت تتفرج فينا et cetera، تعمل sport حتى وانت تاكلي، على خاطر نجموا نخدموا زاده ال biceps، ال triceps، نخدموا les abdos، الظهر et cetera بال kit نتاعنا هذا. Donc وين نلقاو ميسا؟ في ميركادو.tn. Donc نجموا نخدموا les muscles نتاع البدن الكل، وكيف كيف عندنا une pompe اللي نجموا ننفخوا بها ال boule de gym، هكاك نجموا ننفخوها ونفشوها وقت ما نحبوا، ونجموا حتى نهزوا ال kit معانا هذايا en extérieur باش نعملوا des exercices en extérieur. Donc نجموا نخدموا les exercices في الدار، نجموا زاده نخدموهم en extérieur، ماهوش رزين، donc نجموا نهزوه partout. نجموا تعملوا économie ب 30 دينار كاملين على ال Body Sculpture gym set كان تكمانديوها من ميركادو.tn ب 169 في عوض 199 دينار. Donc voilà كيما مكتوب في ال site نتاعنا idéal pour l'aérobic وزاد في ال home training، يعني حتى في الدار تنجم تعمل l'entraînement تاعك. Donc من غير ما تلوج برشا، ما عندك ما تلوج في حتى بلاصة اخرى، تلقاه كان عندنا نحن في ميركادو.tn. Donc généralement الناس اللي تحب تعمل sport ثم une boule، ثم حاجة مدورة كي يلقاوها في les salles de sport ولا وقت اللي يحبوا يمشيو يشريو ال matériel تاع sport et cetera، et ils se demandent شنيا زعما، شنيا مايسا هذايا؟ والله حتى انا نشوفها برشا sur les réseaux sociaux، نشوفها sur انستغرام، نتبع quelques coachs هكا، ماذا بيا نجربها انا. Mais قبل ما نجربها خلينا نحكيو عليها اكثر مع ال coach سام وال coach سلوى. عسلامة coach. عسلامة. Ça va؟ انتم اللي باش تقولوا لنا شنيا هذايا الكعبوره، الكره ال magique. Ballon magique. يا سام حكينا عليها. En fait, gym ball, نجمو نعيطوا لها gym ball، تنجم تعمل بها renforcement, des exercices de cardio. En plus, ديما زاد la conseille pour les femmes enceintes. خاطر elle est très facile à manipuler, tu vois. لا تعمل بها les exercices نتاع l'étirement، نتاع الظهر، نتاع les abdominaux، نتاع البدن كامل en fait. ماذا بيا سام كان تورينا quelques exercices. Bien sûr. Les talons يبداو collés au sol. OK. باش نخدموا hop biceps. تو هكا سام شاد l'équilibre، ما risque pas باش تطيح ولا حاجة. Bien sûr, le dos tendu. مرافق السبين، hop نهبط ونطلع. Donc l'exercice هذا سام يخدم exactement Biceps. ال biceps. OK. نجمو نخدمو زيدا les pectoraux، la poitrine. Hop. Écartement. On doit juste garder la colonne vertébrale alignée avec le bassin. Donc ça, exactement, tout est dans le positionnement وين انت تقعد exactement في. وعندنا ال partie هذه تساعدنا على l'équilibre. نجمو نخدمو زاده les pompes. Donc سام، l'exercice هذا اللي كنت تخدم فيه انت شنو يعمل بالضبط؟ يعمل renforcement على ال ceinture abdominale. En même temps نجمو نخدمو بيه les bras و les pectoraux. نجم تخدم الساقين هوني par exemple؟ Bien sûr، تخدم الساقين. ترى اعطينا exercice. تقعد هكا. Donc هوني استعملنا ال boule اكاهاو. Boule اكاهاو. D'accord. Tu contractes. باش نخدموا l'intérieur des cuisses, les adducteurs ou les abdominaux en même temps. Ok. Faut compresser. Hop. Les bras légèrement fléchis. مسكين في القاع. Et je ramène. نجموا بال produit نتاعنا هذا نجموا تلقاو votre bonheur، على خاطر كيما كان تاو وريسام خدمنا تقريبا trois zones، خدمنا l'abdo، خدمنا الساقين، وخدمنا les adducteurs. Oui. Voilà. وخفيفة surtout، donc نجموا نهزوها نخدموا بها en extérieur زاده. Bien sûr. Donc نجموا بعد ما نروحوا من الخدمة واحد يرتاح شوية، بعد ياخذ البالون، يعمل quelques exercices de renforcement musculaire et plusieurs exercices de relaxation et de relâchement. Donc les exercices هذوما نجموا bien sûr بال boule نتاعنا هذايا magique نجموا نعملوا des exercices d'étirement، des exercices de stretching، des exercices de renforcement musculaire. وثم سؤال يسالوا اي واحد ميسا، en principe تعرفوا خاطر ديما نسالوا انا السؤال هذا. Est-ce que بال boule هذايا يا سام نطيحوا في البوا، نضعفوا، نحيوا الكرش يا سام؟ En fait, ça fait travailler une finition musculaire، معناها تفصيل نتاع البدن. Il faut juste travailler les mouvements avec un nombre de répétitions كبير. D'accord، donc نشدوا نفس l'exercice نعاودوه برشا مرات، وقتها نجموا نطيحوا في الميزان. صحيت ميسا، en fait باش تولي تتعب بال nombre de répétitions، non pas بال poids، مش كيما في les salles de sport ترزن ترزن. Donc généralement نخدموا نحن entre 2 et 3 et 4 répétitions maximum. Non, plus. Plus. 3 séries de 20, tu fais par exemple. Exactement, c'est ça. 3 séries de 30. Voilà. أعطيني وريني une série par exemple. un nombre de répétitions، يعني نخدموا plusieurs fois. Et c'est très fatigant. سام، وريني une série فيسع فيسع اللي أنا مثلا تخدم لي ال partie هذه مثلا نتاع بدني، ال partie نتاع الكرش. Les abdominaux. Les abdominaux. أعطيني une série وقول لي قداش نعاودها من مرة. Par exemple là. Faut garder le bassin aligné avec la colonne vertébrale. Tu fais des crunchs, hop. Tu contractes. باش نخدموا exactement الكرش. Donc هذه نعاودها 20 مرة. 20، 25. 3 séries fois 20. 20 مرة c'est rien. 3 fois 20، 60 مرة. زيدوا حاجة اخرى ترى. اي اي اي. نجموا نخدموا زيد les squats و stabilité نتاع ceinture abdominale en même temps. باهي. Exercice ساهل، juste نعاودوه برشا مرات باش نتحصلوا على ال résultat اللي حاجتنا به. Les talons collés au sol, squat, tu contractes, un temps d'arrêt. Hop et en haut. Donc, grâce au produit Body Sculpture، ال boule noyau Pilates، نجموا نعملوا renforcement musculaire، نجموا نطيحوا في الميزان، نجموا نعملوا relaxation، ونجموا زاده نعملوا les exercices d'étirement زاده، هكا ولا؟ Bien sûr. باهي. OK، انا عجبتني ايمن هذايا ال boule، بربي فشوها لي واعطيوني نروح بها معايا. La boule noyau Pilates موجودة لبرا ب 119 دينار، ميركادو تحط على ذمتكم 89,000 أكاهو. Donc كان انتم كيفي انا تحبوا تضعفوا ولا تحبوا تعملوا sculpture نتاع بدن، bien sûr le produit نتاعنا هذا تلقاوه على mercado.tn. انا نحب نشكر les coachs نتاعنا سلوى وسام، merci beaucoup ليكم انتم. وكان تحبوا انتم تضعفوا وحدكم في الدار، ما يساوين يلقاوها؟ Donc ايمن ساهل برشا، bien sûr يلقاوها على mercado.tn، rubrique ميركادو تي في، والا زاد نجموا يكلمونا على numéro التليفون 31 333 666، وهكاك ال boule magique هذايا تجيهم حتى الباب الدار. شنو هو الكاشكول؟ الكاشكول الناس تقول حال شتاء نلبس كاشكول، هاك ولا؟ احنا الكاشكول اللي باش نحكيو لكم عليه اليوم، اللي بالطبيعة les produits اللي نحكيو عليهم الكل تو وانتم قاعدين تتبعوا فينا تحبوا تلقاوهم في mercado.tn في rubrique ميركادو تي في avec des prix incontournables. وتو نحكي لكم بعد على الاسوام، فما خاصية هوني في les produits نتاعنا مع سي كمال على الاسوام، تو بعد هذوك نوفيو بها سي كمال. اليوم نحكيو على الكاشكول، الكاشكول نتاعنا c'est un cache-col relaxant. زعما يا سيدي يا بن سيدك شنو هو ال cache-col relaxant هذا؟ Il fait partie de la famille relaxante. OK. De Relax House. OK. و c'est un produit اللي vraiment عنده un succès، يعني استقبال رائع من عند الزبائن اللي جربوه. Ça devient un coup de cœur معناتها en réalité. اللي جربوا ينحي الوجاع نتاع الاكتاف، الرقبة. يعني ينحي ال tension من الاكتاف هكا نقولوا نحن. Tout ce qui est inflammation. OK. التهابات. التهابات. Tout ce qui تعب، ارهاق، courbatures، تشنج عصبي. عضلي. Voilà، des raideurs. Surtout توا نحن سي كمال بالوقت هذا، وميسه ما نعرفش توافقني الكلام ولا. تليفون، تليفون، ال ordinateur وال tablette، اكثر حاجة هنا تبدا مش توجع غادي شوية هي ال partie هذيا نتاع ظهري ورقبتي بالحق. تبدا الناس الكل مطبسه هكا على التليفونات وعلى les ordinateurs، donc اليوم بال cache-col هذايا، le produit تاع Relax House. مش seulement quand on parle de cache-col، d'accord؟ Ça cache le col، la nuque، le cou، les épaules. يمشي بخاخنا اللي seulement pour ça. On peut l'utiliser que ce soit pour le ventre، que ce soit pour les jambes، que ce soit. توا نجربوه بعد شوية. انا قاعد توا راهو ثم اكثر تشويق، peut-être قاعد نحكي على l'utilité وال fonctionnalité نتاع ال produit هذا ال cache-col، باش كي نمدوا ال cache-col هذا الناس الكل باش تقول ah bon tiens. مد يا ايمن، مد، هذايا cadeau جاي، ماك ديما حاير شنو باش تهدي لي في anniversaire، شنو باش تهدي لي في هكا fin d'année، هاك لقيت ال cadeau. لقيت لكم الحل بال produit نتاع Relax House. بالطبيعة توزيد حكينا عليه اكثر سي كمال، اللي هو ال cache-col. ال cache-col هذا بالنسبة لي انا حاجة extraordinaire. هذايا كما قاعدين تشاهدوا هكا، اللي يشوف هكا directement، c'est un produit، c'est un cache-col باش نمد لك. Cache-col. Voilà، يتحط هكا هو على كتاف، من بعد نشوفوا كيفاش. خلينا نشوفوا الساعة شنو هما les parties اللي فيه. Bon، هذا il passe partout، hein، que ce soit على الكتاف، que ce soit sur le ventre. نجموا نستعملوه في حاجة اخرى. Les cuisses، le ventre. Donc سي كمال سامحني، هذا يتحط على الكتاف، يتحط في الكرش، يتحط في الظهر اللوطه، في الساقين. يتحط في ال cuisses، في الساقين. ساقين هنا، ساقين هنا، فهمتي ولا؟ Donc فما كال creux هذيك. ال creux، on peut mettre le cache-col partout. Donc كي نشريو ال produit هذايا، هو c'est vrai que essentiellement للاكتاف والرقبه، mais احنا نجموا نستعملوه، نجموا نحطوه هكا سي كمال هكا على الكرش معناها. على الكرش، على الفخذ. على الفخذ. La plante des pieds. تنجم هكا تجي لهنايا في البلاصة هذيا، في ال creux هذا. D'accord، parfait. باهي، كيفاش يخدم؟ Alors ساهل الخدمة نتاعو، فما bouton interrupteur هنا. ال bouton، OK. ننزلوا عليه. شوفوا. هاي يشعل، يدور. خليها، خلي السادة المشاهدين يشوفوا. Huit boules يشعلوا، هما اللي يدوروا dans les deux sens، مرة على اليمين، مرة على اليسار. فما هذايا تبدل. تبدل. Donc كيما نشوفوا توا، كي نعاودوا ننزلوا لهنا يقف. يقف، يرجع من الجهة الاخرى. ويرجع من الجهة الاخرى. Voilà. D'accord، وعلاش نبدلوا les sens؟ Bien sûr، pour ne pas garder le نفس ال répétition. Bien sûr، كي يبدا فما تشنج عصبي quelque part في le cou ولا التهاب ولا اي حاجه، فهمتي؟ معناتها il peut jouer sur l'inflammation ولا الوجيعه dans les deux sens. Donc سي كمال هذا ينحي généralement، خلينا نعملوا un petit récapitulatif، voilà، نعملوا ملخص صغير لل produit نتاعنا. Donc نحكي هذا ينحي الالتهابات في المفاصل، في العضلات، que ce soit نتاع الظهر، نتاع الكرش، نتاع الساقين، نتاع الافخاذ، في اي مكان نجموا نبلاسيوه. مرض الناس لطف، l'arthrose، c'est douloureux، ينحي. وعلاش؟ على خاطر فيه اللي نشوفوا les boules هذوما اللي قاعدين يدوروا ثمانية carrément، donc voilà، قاعدين يدوروا ب sens inversé، donc نجموا نعملوا un massage vraiment relaxant. والضوء اللي تشوفيه سي ايمن، c'est des UV اللي هما يصلحوا باش يسخنوا المكان. Exactement، حبيت نسالك انا هنا على خاطر puisque قاعدين نشاهدوا يعني في ال couleur كيفاش. هذاك ال troisième bouton pour الضوء. Donc هكا نجموا نعملوا مساج هكا هاو، وكي ننزلوا على ال bouton هذايا، كي نشوفوا الضوء معناها راهو فما chaleur. فما chaleur qui se dégage، تخرج. D'accord. هما les ancêtres نتاعنا الكبار كانوا يحطوا شوية رمل وكذا وقت الواحد عنده برد. صحيح. نحي البرد ونحي l'arthrose ونحي الوجاع ونحي. Donc انا سي كمال عمري ما ريت الحكاية هذيا. D'habitude ميسا ما تقعدش دقيقتين وتبدا تحكي معايا، كسر في الدار ولا في الخدمه، ملي حطينا هال cache-col ما فماش ريحتها. وينك يا ميسا؟ انا جيبوا لي تليفوني، حلوا لي الانستغرام وهنيوني، ولا جيبوا لي كتاب، خاطر بالحق حتى côté معناها facilité نتاع انك معناها باش تشد حاجة في يدك، باش تبدل التلفزه، باش تتفرج، باش تشد، c'est pratique. ما عليك كان يا ايمن تدخل على Mercado.tn وتاخذ لي ال cadeau هذا، عيد ميلادي قريبه هاك. Donc احنا جبنا لكم les boutiques Relax House. في ال 24 ولاية وين ما قاعدين تتبعوا فينا على Mercado.tn، Mercado.tn في rubrique Mercado TV تلقاو ال deal نتاعنا هذايا بالطبيعة produit garanti عامين، لكن سي كمال بعدنا il les a garantis اكثر من 20 سنة. ما عليكم كان تدخلوا تشوفوا الاسوام اللي هما اسوام incontournables بالطبيعة في ال marché نتاعنا. Simple comme bonjour. Le cache-colle maçon Relax House تلقاوه البرة ب 499 دينار، في ميركادو تنجموا تاخذوه ب 399 اكاو. مرحبا بك سي كمال، مرحبا بك ميسا. انت زاد اقعد هكاك ما تعمل حتى شيء، كان تحبوا المدام تقعد ساكته في الدار ما تحكيش برشا ما تبعثكش تقضي. لقيت لكم ال solution، لقيت لكم ال solution. تدخلوا على Mercado.tn في rubrique Mercado TV وتاخذوا les deals نتاعنا هذوما. اقعدوا معنا انا راجعين. Donc voilà، malheureusement l'émission تاعنا اليوم وفات، لكن باش نجموا تتفرجوا فينا مرتين في النهار، صباح وعشية على قناة الحوار التونسي. نصور عطيناكم les meilleurs deals اللي موجودين توا في السوق. Donc ايمن نعاودوا نتقابلوا غدوه في نفس الوقت كما قال ايمن على قناة الحوار التونسي. ما تفلتوش الحلقة نتاعنا، انا نقول لكم نتقابلوا غدوه. Bye bye الناس الكل. Bye bye، ciao.